Salam alaikum. Je fais l'exercice 3. Attendez, un montage en pont à diode est alimenté par un transformateur 220-48 volts. Donc, la tension d'alimentation le pont U هو la tension du secondaire du transformateur, c'est-à-dire la valeur efficace 48 volts. Donc, la tension U de T de valeur efficace 48 volts. بالنسبة à la charge, elle est constituée d'un moteur, bien sûr, à courant continu, de force électromotrice E et de résistance d'induit R égale à 2 ohms. C'est bon? Donc, عندي هنايا هذه la charge اللي غادي يعني كتموديليزي واحد l'induit ديال un moteur à courant continu. La force électromotrice E ou la résistance R. C'est bon? Le courant de charge IC est parfaitement lissé. يعني grâce لهاد لابوبين اللي زدناها اون سيري مع لاندوي ديال الموتور، هاد لابوبين كتسمى لابوبين دو ليساج. شنو لو رول ديالها؟ وهي انها كتإليميني دوك لي زوندولاسيون ديال لو كورون، بحيث ان لو كورون في لا شارج كيرجع سونسيبلومون كونستون، يعني تقريبا ستابل ما فيهش دي زوندولاسيون. دونك اي سي ايغال اي سي موين ايغال 2 امبير. دونك هنا كاع في ليكزارسيس غادي نعتبروا لو كورون دو شارج constant. كذلك la tension représentée sur les différents graphes ci-contre يعني هادو et U de T يعني la tension d'alimentation تاع le pont. Voilà, donc بالنسبة لهاد الجراف الأول غادي نريبريزونتيو عليه UC و UM يعني la tension UC هو la tension de sortie تاع الريدريسيون تاع le pont. UM هو la tension اللي غادي تابليكا au borne ديال l'induit ديال الموتور. كذلك غادي نريبريزونتيو حتى لو كورون اي سي ديال لا شارج. دونك هنا عطاوني ليشيل. الوغ هاد لي ديفيزيون قال لك عندك بالنسبه لو كورون غادي تعتمد 1 امبير بالنسبه لكل ديفيزيون، وبالنسبه لي طونسيون غادي تعتمد 20 فولت لكل ديفيزيون. سي بون، دونك عندك هنايا 20 فولت شاك ديفيزيون، وبالنسبه لو كورون 1 امبير pour chaque division. بالنسبة للدوزيام غراف غادي نريبريزونتيو عليه لا طونسيون يو دي 2 و لو كورون اي دي 2، c'est-à-dire لو كورون اللي غادي ترافيرسي لا ديود دي 2 و لا طونسيون في لي بورن ديالو. و بيان سور عندي هنايا في تروازيام غراف غادي نريبريزونتيو عليه لو كورون اي اللي غادي ديبيتيه ليا لا لين، يعني اللي غادي ديبيتيه ليا لو سكوندير ديال الترانسفورماتور، حيت انا راه عندي نورمالمون ان ترانسفورماتور. هذا البريمير وهذا السكوندير. دونك هذا ترانسفورماتور 220 48 فولت. بيان سور 220 افيكاس هي نتاع البريمير نتاع السيكتور بريز كورون. في السكوندير ديال الترانسفور غادي يكون عندي بيان سور سينوزويدال ولا فالور افيكاس ديالو 48 فولت. دونك الا بغينا نجبدو الماكسيموم شنو غادي نديرو 48 فولت مضروبه في جذر الزوج. 48 فولت مضروبه في جذر الزوج تعطيني يو ماكس، لا طونسيون ماكسيمال نتاع يو دو تي. سي بون، فوالا. دابا نبداو لا بروميير كيسيون. قال لك تراسي يو سي دو تي اي سي دو تي اي يو ام دو تي. فوالا. الوغ بالنسبه ل يو سي دو تي، دونك هذا راه ستا مونتاج اللي هو كلاسيك، يعني دائما كان شرحناه في الكور وشرحناه في يعني في لي دو زيكزارسيس اللي شفناهم في لي فيديو اللي فاتوا، ان بالنسبه للالترنونس بوزيتيف كتفوت ليا هاد لا ديود دي 1 مع لا ديود دي 4، والالترنونس نيجاتيف كتفوت ليا لا ديود دي 2 مع دي 3. علاش؟ لان لاحظوا معايا الى خدينا عندنا هنايا الزيرو وهنايا عندي لا دومي بيريود تي سور 2، وهنا عندي لا بيريود تي. فوالا. دونك بالنسبه لهاد لا دومي بيريود يعني l'alternance بوزيتيف تاع لا طونسيون U. دونك بمعنى لا طونس الى سميت انا هاد لو بوين A وسميت هاد لو بوين B، alors la tension U aura هو la différence de potentiel ما بين A و B، يعني VA moins VB. alors فاش كتكون U positive ça veut dire ان VA ناقص VB راهي positive، ça veut dire ان le potentiel au point A راه supérieur على le potentiel au point B.
وبالتالي غادي يكون عندك في البوان ا غادي تكون عندك فيها اكبر جهد، وفي لو بوان بي غادي يكون عندك فيها اصغر جهد. دونك بالنسبه لا كونديكسيون تاع لي ديود، قلنا في هاد لو بوان اللي عندي فيها اكبر جهد كندفعوا لو كورون. الو فاش ندفع لو كورون ما يتدفعش على دي 3 حيت غادي تكون لا ديود بلوكي. الو على من غادي يتدفع على دي 1. دونك دي 1 غادي تكون باسونت. سي بون. بالنسبه لهاد لو بوان بي عندي فيها اصغر جهد. دونك بالنسبه لاصغر جهد كنجبد عندي لو كورون. دابا فاش غادي تجبد لو كورون ما يتجبدش على دي 2، غادي تجبد على دي 4. وبالتالي في هاد الالترنونس غادي تفوت ليا دي 1 و دي 4. غتفوت ليا دي 1 و دي 4. دابا الا فوت دي 1 غادي ترجع سلك، وبالتالي هاد لو بوان ا غادي تطلع الفوق. دونك غادي تجيني هنايا، تجيني هنا ا. كذلك الا فوت دي 4، دونك هاد دي 4 دونك غادي ترجع خيط حتى هي سلك. دونك هاد لو بوان بي غادي ترجع لتحت، دونك كتكون عندك هنايا بي. وبالتالي ان هاد لا طونسيون يو سي لا سورتي نتاع لو بون غادي تكون هي في ا موان في بي، وراه في ا موان في بي راه هي يو. دونك بالنسبه لهاد الالترنونس من 0 ل تي سور 2، الا جينا نطراسيو يو سي في هذا المجال هذا راه يو سي كيساوي يو. دابا غادي ناخذ يو. دونك هنا عطاوني لا فورم تاع يو، دونك غادي ناخذ يو ولكن غير في هذا المجال من 0 ل تي على 2. فوالا دونك غادي تجينا على هذا الشكل هذا. فوالا دابا هذا اللي كنمثلو دابا هو لا طونسيون يو سي. مزيان. الوغ بالنسبه لالترنونس نيجاتيف يعني من تي على 2 ل تي، الوغ عندي هنايا لا طونسيون يو دو تي نيجاتيف. الوغ يو دو تي اللي هو في ا موان في بي نيجاتيف، سا فو دير ان في ا راهي انفيريور على في بي، بمعنى البي راه فيها اكبر جهد، هو اللي عندي في البي البلوس، والا عندي فيها اصغر جهد فيها الموان. واضح؟ دونك نفس الريزونمون نديروه، وهو ان في لو بوين اللي فيها البلوس كندفعوا له كورون. الوغ الا جينا ندفعوا له كورون، كورون ما غاديش يدوز مع دي 4، غادي يدوز مع دي 2، وبالتالي دي 2 غادي تكون باسونت. نفس الشيء بالنسبه لو بوين اللي عندي فيها اصغر جهد كنجبدوا عندنا لو كورون. الوغ الا جبدنا عندنا لو كورون يعني سفينا داك لو كورون اللي عندنا، غتلاحظوا ما غاديش تجبد على دي 1، غادي تجبد على دي 3. وبالتالي في هذا المجال غادي يعني في الالترنونس نيجاتيف غادي تكون عندك دي 2 و دي 3 هما اللي يكونوا باسونت. دابا الا كانت دي 2 باسونت صافي دير ان لو بوين بي غادي يطلع الفوق. علاش؟ لان دي 2 غادي تعوضها بخيط بسلك، دونك بي غادي ترجع ليه الفوق. كذلك الا كانت دي 3 باسونت غادي تعوضها بخيط سلك، دونك لا غادي ترجع لنا لتحت، لا غادي ترجع لنا لتحت. دونك لاحظوا معايا هنايا هاد لو فيكتور اللي كتمثل لا طونسيون يو سي لا سورتي نتاع لو بون. شنو هي لو بوتونسيال تاع بي ناقص لو بوتونسيال تاع ا، في بي ناقص في ا. دونك حنا شنو كنعرفوا على يو؟ هاد لا طونسيون يو راه هو في ا موان في بي، وحنا لقينا دابا يو سي في هاد الحاله في بي موان في ا. هادشي ديجا شرحناه في لي فيديو اللي فاتوا في الكور. فوالا دونك يعني غير نذكروا صافي. دونك يعني شنو هي في بي موان في ا؟ هي الناقص ديال هاد الشيء. هاد في بي ناقص في ا راه هي الموان ديال في ا ناقص في بي، يعني الموان ديال يو. واضح؟ دابا في هاد المجال من تي على 2 ل تي لا طونسيون يو سي لا سورتي نتاع لو بون شنو غادي تكون هي الموان ديال يو. لاحظوا معايا اليو هو هذا هو اليو، الموان ديالو غادي يكون المماثل معاه بالنسبه للمحور الافاصيل. واضح؟ دونك غادي تجينا على هذا الشكل هذا. المهم نحاولوا نرسموهم مزيان. فوالا دونك هذا اللي بالازرق هذا هو لا طونسيون يو سي، لا طونسيون دو سورتي نتاع لو بون. مزيان. دابا قال لك تراسي حتى لو كورون اي سي.
Alors, le courant ici, هو le courant de charge. Alors, هنا le courant ici, déjà قالوا لي راه constant كيساوي 2 أمبير. اللي هو ici moyen. courant ici, grâce لهاد لابوبين اللي درنا هنايا اون سيري مع الاندوي لابوبين دو ليساج. الوغ 2 امبير باش غادي نمثلها. لاحظوا معايا هنا عطاك قال لك استعمل 1 امبير لكل تدريجه. شاك ديفيزيون اعتمد 1 امبير، دونك 2 امبير غادي نعتمد 2 ديال التدريجات. دونك غادي نمثلو لو كورون. دونك عندي هنايا التدريجه الاولى التدريجه الثانيه. دونك غادي يكون عندي 2. دونك هذا اللي بالاحمر هو لو كورون ايسي، لو كورون دو شارج. كذلك قال لك لا طونسيون يو ام او بورن ديال لاندوي ديال الموتور، حيت حنا هذا اللي بالازرق شنو مثلنا لا طونسيون يو سي لا سورتي تاع لو بون. دابا بغاو لا طونسيون يو ام. دونك حنا غادي نبينوا ان لا طونسيون يو سي راه هي نفسها لا طونسيون يو ام. علاش؟ لان الكورون راه كونستون. نورمالمون لا جينا نابليكيو لوا دي ماي، لاحظوا معايا هاد لا طونسيون يو سي شنو غادي يساوي ليا؟ غادي يساوي ليا هاد لا طونسيون هادي، لاحظوا او بورن ديال لانديكتونس يو ال سميلو يو ال زائد لا طونسيون يو ام. دونك كتبوها هنايا. دونك قلنا لا طونسيون يو سي دو تي كتساوي لا طونسيون يو ال دو تي بيان سور بلس لا طونسيون يو ام دو تي. دونك هادشي اللي عندي هنايا في لوا دي ماي يو سي كتساوي يو ال زائد يو ام. اور يو ال شنو كتساوي؟ هاد لا طونسيون يو ال او بورن ديال لانديكتونس كتساوي ال في لا ديريفي تاع لو كورون. هاد يو ال كتساوي لانديكتونس ال فوا لا ديريفي تاع لو كورون اللي كيترافيرسي داك لانديكتونس بارابور او طون زائد لا طونسيون يو ام دو تي. واضح؟ دونك حنا عوضنا هاد يو ال عوضناها ب ال فوا لا ديريفي تاع لو كورون اللي كيترافيرسي لانديكتونس. الوغ نرجع لهنايا. في الاول قالوا لي ان لو كورون اي بارفيتمون ليسي، يعني راه يعني سونسيبلومون كونستون كيساوي 2 امبير. الوغ لا ديريفي نتاع شي داله ثابته شنو كيكون؟ الا كانت اي سي كونستانت راه لا ديريفي ديالها راه غادي تكون ايكال 0. لا ديريفي غادي تكون ايكال 0 وبالتالي يو سي غادي يرجع هو يو ام. واضح؟ دونك الاستنتاج اللي غادي نستنتجوه هو ان يو سي لا سورتي نتاع لو بون غادي تساوي هي لا طونسيون او بورن ديال لا سورتي تاع لو بون هي لا طونسيون يو ام دو تي او بورن ديال لاندوي ديال الموتور. دونك عندنا هنايا هاد لا طونسيون يو سي كيساوي لا طونسيون يو ام. علاش؟ لان لا طونسيون يو ال راه ايكال 0. علاش لا طونسيون يو ال ايكال 0؟ حيت ان اليو ار كيساوي ال في الاشتقاق تاع التيار، وهنايا قالوا لي التيار راه كونستون. دونك هنايا الاشتقاق ديالو غادي يكون 0. دونك يو ال ايكال 0. دونك يو سي تساوي يو ام. دونك هاد يو سي اللي مثلناها هنايا راه هي نفسها يو ام، راه كتساوي يو ام. يو سي هي نفسها يو ام. يو سي قلنا هو لا طونسيون دو سورتي نتاع لو بون، يو ام هو لا طونسيون اللي غادي تابليكا على لاندوي ديال الموتور. وبيناتهم كاينه هاد لابوبين دو ليساج هي اللي خلات ان لو كورون يكون يعني بارفيتمون ليسي. دونك قال لك بريسيزي دون شاك انترفال لا كونديكسيون دي ديود اي لا رولاسيون. فوالا هادشي اللي كنا شرحناه قبل. دونك حنايا ضمنيا جاوبنا على باش تراسينا هاد لا كورب هادي راه خصك نورمالمون هاد السؤال هذا يسبق يعني السؤال نتاع التراسي، لان ما غاديش تقدر تراسي حتى تعرف بالنسبه لشاك انترفال شكون كيفوت. سي بون، لان عندك في المجال قلنا في المجال من 0 تاع على 2 لاحظوا معايا في المجال من 0 تاع على 2 كاين عندي لا طونسيون يو كيكون بوزيتيف، هادشي اللي قلناها لا طونسيون يو كيكون بوزيتيف،
وبالتالي حنا كنا سمينا قبيلك هاد لو بوان ا وهاد لو بوان سميناها بي، وبالتالي غادي يكون في ا اكبر من في بي. دونك غادي يكون عندنا في ا اكبر من في بي، بمعنى عندي في الال بلس والبي الموان. دونك لي ديود اللي غادي يفوتوا هما دي 1 و دي 4. دونك دي 1 و دي 4 كوندويز. سي بون. وسما غادي نستنتجو فاش دي 1 و دي 4 يفوتوا، الا طلع الفوق هنايا والبي تهبط لتحت، لان دي 1 فوت رجعناه السلك، والدي 4 فوت رجعناه السلك. دونك ا طلعت هنايا والبي هبطت هنايا. دونك ا ناقص البي بالنسبه لليو سي. دونك اليو سي غادي يكون هو نفسه لا طونسيون يو. بالنسبه للمجال لاحظوا معايا من تي على زوج لتي عندي لا طونسيون يو نيجاتيف، كنهضروا من تي على زوج طونسيون يو نيجاتيف، وبالتالي داك ديفيرونس دو بوتونسيال في ا موان في بي دونك غادي تكون عندي في ا انفيريور على في بي، بمعنى ندير البلس في في بي وندير موان في ا. دونك الا كان عندك البلس في في بي دونك دي زوج اللي كتفوت، وإلا كان عندك الموان في ا دي 3 هي اللي كتفوت. سي بون، لان الديود الفاقه كيفوتوا الا كان تحت منهم اكبر جهد، ولي ديود التحاته كيفوتوا الا كان فوق منهم اصغر جهد. عاود الوغ هاد لي ديود اللي كيكونوا الفوق، هاد القاعده راه صالحه حتى بالنسبه لو بون تريفازي. فاش غادي نشوفوا لو بون تريفازي ان دوك لي ديود اللي كيكونوا الفوق، يعني اللي كيكونوا مشروك الكاثود ديالهم، كنشوف تحت منهم اكبر جهد، اللي عندها اكبر جهد هي اللي غادي تفوت. وبالنسبه لي ديود اللي كيكونوا لتحت، يعني اللي مشروك بيناتهم هو لانود، الوغ اللي غادي تفوت هي اللي عندها الفوق منها، يعني في الكاثود ديالها اصغر جهد. واضح؟ دونك قلنا في هذا المجال عندي البي هو البلس والا هو الموان. دونك لي ديود اللي غادي يفوتوا هما دي زوج و دي 3. دونك دي زوج و دي 3 غادي يفوتوا. دونك لا طونسيون يو سي شنو غادي تساوي؟ لاحظوا معايا فاش غادي تفوت دي زوج، هاد دي زوج غادي تفوت غادي ترجع السلك، ودي 3 غادي تفوت حتى هي ترجع السلك. لاحظ معايا الوغ دي زوج الا كانت باسونت، هاد البوان هاد نتاع لا بوانت هادي فين غادي تمشي؟ غادي ترجع هنايا. وهاد هاد لو بوان هادي فين غادي تمشي؟ ترجع هنا. وبالتالي لا طونسيون يو سي، هاد لا طونسيون يو سي شنو غادي يجيك؟ غادي يجيك هكذا، يجيك مقلوب على اليو، هذا هو يو سي. واضح؟ الا فوتت هادي دونك هاد لو بوان فين مشات؟ هبطت هنايا مشات لهنايا، دونك هادي. وإلا فوتت هادي لاحظ معايا هاد البوان فين مشات لهادي، وبالتالي هاد المتجهه يو سي غادي تجي معكوسه على اليو اللي هي موان يو. سي بون، غادي تكون عندنا موان يو. دونك هذا هو يعني اللي كانوا طلبوا منا. السؤال الاول قال لك عطينا لا رولاسيون ما بين يو سي اي يو بور شاك انترفال. عندك من 0 تي على 2 يو سي تساوي يو، ومن تي على 2 تي يو سي كتساوي موان يو. ومن 0 تي على 2 كتفوت دي 1 و دي 4، ومن تي على 2 لتي كتفوت دي 2 و دي 3. دونك هذا كان بالنسبه للسؤال الاول. ندوزو للسؤال الثاني. قال لك كالكولي يو سي موين. فوالا الوغ كذلك هنا يو سي موين راه ليكسبريسيون ديالها رانا شفناها في الكور وشفناها في يعني في التمرين الاول برهنا عليها. دونك غادي نخدموا باش ما نضيعوش الوقت، غادي نخدموا بليكسبريسيون يعني ديريكتومون. دونك يو سي موين شنو كتساوي؟ يعني تاع هاد السينيال تاع هاد السينيال اللي بالازرق. دونك يو سي موين كتساوي لا فالور ماكسيمال. هاد لا فالور ماكسيمال، هاد لا فالور ماكسيمال شنو كتساوي؟ كتساوي في راسين دو 2. وشنو هي في؟
هي لا فالور افيكاس نتاع السكوندير ديال الترانسفورماتور هي 48 فولت. دونك كتساوي 2 فوا في ماكس اللي هي في فوا جي در زوج على بي. فوالا دونك هذه هي العلاقه نتاع لا فالور موين نتاع ان سينيال دوبل الترنونس. دونك هذه رانا ديمونطرينا عليها يعني في عده مواقف، يعني في الكور وفي التمارين. دونك دائما كنحسبوا داك الانتيغرال كنلقاو دو فوا في. هذه بالنسبه للدوبل الترنونس. بالنسبه للسامبل الترنونس يعني من 0 ل تي على 2 كيكون او، ومن تي على 2 ل تي كيكون 0. هذيك سامبل الترنونس. الوغ كي ما يكونش عندي هاد الزوج هذه كتكون غير في ماكس اللي هي في جي در زوج على بي. دابا الدوبل الترنونس عندي دو فوا في جي در زوج على بي. الوغ قال لك كالكولي. دونك شنو غادي تخرج لنا؟ حسبوها. الو بالنسبه للفي عندي فيها 48 فولت. دونك عندي زوج مضروبه في 48 مضروبه في جي در زوج ايغال قسموها على بي تو سام. دونك عندنا لا فالور موين 43.21 فولت. دونك يو سي موين 43.21 فولت. مزيان. ابري قال لك لا بويسونس في لا شارج و بيان سور نستنتجو ال لا فورس الكتروموتريس او. الو بالنسبه لا بويسونس يعني بصفه عامه، يعني ليكسبريسيون نتاع لا بويسونس يعني بصفه عامه شنو كتكون هي لا فالور موين تاع لا طونسيون في لو كورون. بالنسبه ليا انايا لا بويسونس غادي تكون هي يو سي فوا لو كورون اي سي. دونك يو سي فوا لو كورون اي سي. Alors, puisque le courant, قلنا راه parfaitement lissé, donc راه constant, donc يقدر يخرج شنو يرجع لنا؟ يرجع لنا IC, le courant IC, اللي كتابي تاع اللي عطاوهاني هادي 2 امبير. فاش مضروبه في لا فالور موين تاع لا طونسيون UC. واضح؟ دونك لا بويسونس يعني اللي غادي ابسوربي هذاك الموتور الاندوي ديال الموتور. عندي لا فالور موين ديجا حسبناها لقينا فيها 43.21. دونك غادي نضربوها في لو كورون اي سي اللي هو 2 امبير. دونك هذه غادي نضربوها فاش فوا 2 امبير تعطيني 86.43 وات. دونك عندي هنايا 86.43 وات. مزيان. دابا كيفاش غادي نستنتجو هاد لا فورس الكتروموتريس نتاع الموتور؟ الوغ حنا قلنا ان لا طونسيون يو سي راه هو لا طونسيون يو ام. بيناها لان لا بوبين ما غادي لا بوبين دابا راه دايره بحال ان فيل بحال ان كور سيركو. سي بون. دونك هنايا غادي الى جينا نحسبوا لا بويسونس بدلاله يعني الاو والار. لاحظوا معايا شنو غادي يكون عندنا. غادي يكون عندنا لا بويسونس بي سي شنو كتساوي؟ قلنا لا فالور موين تاع لا طونسيون يو سي شنو هي؟ حسبناها، ولكن دابا غادي نشوفوها هاد لا فالور موين غادي نشوفوها بدلاله الاو والار. واضح؟ دونك غادي تكون عندي يو سي شنو كيساوي؟ قلنا يو سي كيساوي، لاحظوا معايا عندي يو سي كيساوي يو ام. هذه بيناها لا طونسيون دو سورتي نتاع لو بون كيساوي لا طونسيون ديال لاندوي ديال الموتور. دابا هاد يو ام شنو كيساوي او زائد الار في الاي سي. الوظيفه هنا هاد اليو ام كيساوي او زائد الار في الاي سي. دونك شنو كتساوي لنا هادي؟ او زائد الار
fois le courant IC. دابا شنو غادي نديرو غادي الى جينا دونك لا طونسيون UC لا فالور موين ابليكيو عليه لا فالور موين دونك لا فالور موين لاحظوا معايا دونك الى جينا ابليكيو لا فالور موين شنو تولي لنا لا فالور موين تاع لا طونسيون UC غادي تساوي لا فالور موين ديال نعوضو ديك UC نعوضوها ب UM و UM نعوضوها ب E زائد R ici دونك تولي لنا E زائد R ici. Alors, هنايا لا فالور موين تاع لا سوم هو لا سوم تاع لي فالور موين دونك لا فالور موين تاع المجموع هو المجموع تاع لي فالور موين تولي لي لا فالور موين ديال او زائد لا فالور موين تاع ار ايسي. دونك لو او كتكون كونستانت لان بالنسبه للموتور عندها علاقه بلا فيتاس والفلو ديال الاندكتور. بالنسبه لو كورون راه قالوا لي كونستانت دونك يعني لا فالور موين ديال شي ثابته راه تعطي ديك الثابته هي نفسها. دونك هنا لا فالور موين ديال يو سي شنو غادي تساوي لينا لاحظوا غادي تكون هي او زائد الار فوا اي سي. دابا عندي انايا الار وعندي اي سي وعندي لا فالور موين دونك غادي نجبد الاو. دونك شنو غادي تساوي لينا الاو غادي تساوي لينا لا فالور موين تاع لا طونسيون يو سي لا فالور موين تاع لا طونسيون نقصوا منها ار اي سي منها ار فوا اي سي. راه شحال غادي تساوي لا فالور موين تاع لا طونسيون رانا كنا حسبناها فين حسبناها لا حسبناها على ليكزارسيس هنايا دونك هي هذه 43.21. راه 43.21 غادي نقصوا منها ار شحال عطاوني فيها زوج ولو كورون شحال عطاوني فيه عطاوني حتى هو فيه زوج دونك غادي نديرو شحال قلنا 43.21 غادي نقص منها زوج في الزوج يعني زوج نتاع اوم وزوج نتاع امبير دونك ناقص 4 فولت تعطيني 39.21 فولت. دونك الاو في هذه الحاله 39.21 فولت. دابا هذه هي لا فورس الكتروموتريس تاع الموتور. نفوتو السؤال الثالث قال لك تراسي لي غراف ديالاش دونك نحيدو علينا هذا الشيء من هنايا. قال لك تراسي لي غراف ديال اي دي 2 و يو دي 2 يعني لو كورون اللي غادي ترافيرسي لا ديود اي دي 2 يعني هاد لو كورون هذا هو لو كورون اي دي 2 اللي غادي ترافيرسي لا ديود دي 2. كذلك بغاو لا طونسيون يو دي 2 لا طونسيون اللي غادي تابليكا على لا ديود يو دي 2 مثلوه هاد لا طونسيون هذا سي بون هذا هو يو دي 2. الوغ غادي نمثلو ريبريزونطيهم في الجراف الثاني. دونك هاد الجراف هذا غادي نمثلو عليه لا طونسيون يو دي 2 بيان سور نعتمدو ليشال 20 فولت كل ديفيزيون هذا بالنسبه لا طونسيون وبالنسبه لو كورون نعتمدو ليشال 1 امبير بالنسبه لكل ديفيزيون. دونك عندي عندنا بغينا لو كورون اي دي 2 هذا اي دي 2 وبغينا لا طونسيون يو دي 2 هاد لا طونسيون يو دي 2. alors نبداو بالنسبه للكورون اي دي 2. لاحظوا معايا ان اول حاجه غادي نشوف اذا كانت دي 2 مبلوكيه الو لو كورون اللي غادي ترافيرسي غادي يكون ايغال زيرو سي نورمال. اذا كانت الانديود كانت بلوكي يعني غادي تكون ايكيفالون السيركوي اوفير. الو امتى كتكون دي 2 بلوكي
امتى كتكون دي دو بلوكي. الوغ دي دو كانت بلوكي، لاحظوا معايا فين، يعني ملي كانت دي 1 و دي 4 كانوا باسونت. لاحظوا معايا في هنايا في المجال من 0 حتى ل 2 كانت دي 1 و دي 4، يعني دي 2 و دي 3 كانوا مبلوكيين، وفي المجال تي على 2 ل تي كتكون دي 2 و دي 3 يفوتوا، و دي 1 و دي 4 كيكونوا مبلوكيين. واضح؟ دونك هنايا الا بغيت انا ناخذ اي دي 2 0 ناخذها في المجال اللي كتكون فيه لا ديود دي 2، كتكون فيه لا ديود دي 2 كتكون مبلوكيه. الوغ لا ديود دي 2 كتكون مبلوكيه، كتكون مبلوكيه مع دي 3، يعني ميت كتكون دي 1 و دي 4 كيفوتوا. الوغ دي 1 و دي 4 كيفوتوا في المجال من 0 حتى ل 2، وبالتالي اي دي 2 غادي يساوي 0 في المجال من 0 حتى ل 2. دونك جينا نكتبوها في المجال من 0 حتى ل 2. قلنا كتفوت دي 1 و دي 4، يعني دي 1 و دي 4 هادي شرحناها كيكونوا باسونت، وبالنسبه لدي 2 و دي 3 كيكونوا بلوكي. الو في هذا المجال الا كانت دي 2 بلوكي كيكون هنايا كتكون اي دي 2 كتكون ايكال 0. سي بون. دونك غادي ناخذ 0 في هذا المجال. دونك غادي نشوفوا لو كورون اي دي 2. دونك ها هو المجال من 0 حتى ل 2. من 0 حتى ل 2 اي دي 2 ايكالا 0. الوغ في المجال من حتى ل 2 ل تي، في المجال حتى ل 2 ل تي دي 2 و دي 3 غادي يكونوا باسون. ولاحظوا معايا في هذه الحاله اي دي 2 لو كورون اي دي 2 هو لو كورون دو شارج، هو لو كورون اي سي، لان الكورون غادي يطلع مع اي دي 2 مع لا شارج ويرجع مع دي 3، حيت دي 2 كتفوت مع دي 3. دونك هنايا في المجال من تاع ل 2 ل تي قلنا غادي دي 1 و دي 4 في هذه الحاله غادي يكونوا بلوكي، و دي 2 و دي 3 غادي يكونوا باسونت. دونك في هذه الحاله اي دي 2 شنو غادي تساوي؟ كتساوي اي سي لو كورون دو شارج، يعني فاش كيكون لا ديود دي 2 كتفوت اي دي 2 غادي يكون هو لو كورون دو شارج. انا غادي نمشي الكورون دو شارج هو اي سي، هو هاد 2 امبير اللي مثلناها قبيله. غادي ناخذ هذا، ولكن غادي ناخذو غير بالمجال اللي رانا كنهضروا عليه، يعني غير في المجال من تاع ل 2 ل تي، يعني غير هنايا. دونك شنو غادي ترجع لنا على هذا الشكل. C'est bon. Donc هذا لو كورون اي دي 2، هذا لو كورون اي دي 2 كيساوي 0 من في المجال من 0 حتى ل 2. علاش كيساوي 0؟ لان كتكون فيها لا ديود دي 2 بلوكي. وكيساوي اي سي في المجال حتى ل 2 ل تي. علاش؟ لان كتكون دي 2 باسونت وكيكون لو كورون اللي طالع معاه هو الكورون اللي جاي مع لا شارج. سي بون. وكتمشي على هذا الشكل هذا. مزيان. دابا بقى لنا قالوا لنا لا طونسيون يو دي 2 لا طونسيون يو دي 2 او بورن ديال لا ديود دي 2 تا هو نمثلوه هنايا. الو هاد لا طونسيون يو دي 2 اول حاجه فاش كتكون لا ديود دي 2 كتكون مبلوكيه. هاد لا ديود عفوا فاش كتكون لا ديود دي 2 باسونت. الا كانت هاد لا ديود دي 2 باسونت باش كنعوضوها بالسلك. الوغ الا عوضناها بسلك صافي دير ان لا طونسيون او بور ديالها غادي يرجع زيرو. علاش؟ لان الا سميت انا هاد لو بوين نسمي هاد لو بوين هادي، نسمي هادي لو بوين سميوها لو بوين ا.
وهذه نسميوها لو بوين بي. لاحظوا معايا إلا كانت دي زوج باسونت صافي دير انها غادي نعوضوها بسلك. دونك هاد الاش فين غادي يمشي؟ غادي يجيني هنايا. دونك هاد لا طونسيون يو دي زوج غادي يكون الجهد ديال ا ناقص نفسه ناقص الجهد ديال ا. دونك سلك لا طونسيون او بورن ديالو كيكون ايكال ا زيرو. دونك لان البوتونسيال ناقص نفسه. واضح؟ دونك يو دي زوج غادي تساوي زيرو امتى من تكون دي زوج باسونت. الو دي زوج كتكون باسونت في المجال تاع لا زوج تي، في المجال تاع لا زوج تي كتكون فيه دي زوج باسونت. دونك غادي نمشي لهاد المجال من تاع لا زوج للتي هنايا. ها هو في هاد المجال هذا من تاع لا زوج للتي يو دي زوج غادي يكون يساوي زيرو. فوالا دونك يو دي زوج غادي يكون يساوي زيرو. دونك عندي هنايا زيرو، وهذا اللي بالخضر كيمثل لا طونسيون يو دي زوج. ولكن في هذا المجال علاش؟ لان لا ديود دي زوج غادي تكون فيه باسونت. دابا نشوفوا فاش كتكون دي زوج بلوكي. الو دونك هنايا نزيدو نديروها حتى هنايا فاش كانت دي زوج باسونت حتى لا طونسيون يو دي زوج في هذه الحاله شنو كيساوي؟ كيساوي زيرو في هذه الحاله، لان لا ديود غادي تكون عباره عن سلك. لا طونسيون اون بور ديالها يكون ايكال زيرو. دابا نشوفوا في المجال من زيرو حتى لا زوج. الو في المجال من زيرو حتى لا زوج عندي دي زوج مبلوكيه. الو الا كانت دي زوج مبلوكيه غادي تكون دي 1 و دي 4 باسونت. انا اللي غادي يهمني هو دي 1. علاش؟ الا كانت دي زوج مبلوكيه صافي دير راه لان دي زوج كتمشي مع دي 3 و دي 1 كتمشي مع دي 4. دونك الا كانت دي زوج مبلوكيه صافي دير ان دي 1 راهي كتفوت. الا دي 1 راهي كتفوت صافي دير ان هاد لو بوين هاد البي هادي راهي طلعت للفوق، لان دي 1 غادي تكون سلك. دونك هنا غادي يكون عندك بي، يعني هنا عندك بي. وشنو غادي يولي لك هنايا لا طونسيون يو دي زوج او بورن ديال لا ديود دي زوج؟ غادي يولي لك ا ناقص بي. وشنو هو ا ناقص بي؟ لاحظ معايا ا ناقص بي راه هو هاد لا طونسيون هذا شنو هو موان يو. دونك لا طونسيون يو دي زوج غادي تساوي، نعاودو نشرحوها. فاش تكون لا ديود دي زوج مبلوكيه دي 1 كتكون باسونت. الا دي 1 باسونت يعني هاد البوتونسيال هو طلع هنايا. دونك يعني راه هنايا. دونك لا طونسيون يو دي زوج ولات عندك ا ناقص البي، يعني الجهد ديال ا ناقص الجهد ديال بي. وشنو هو الجهد ديال ا ناقص الجهد ديال بي؟ الا جيت تمثلو بالمتجهه دونك لاحظ معايا هاد يو دي زوج غادي تولي لك هكذا دي يو دي زوج. لاحظ معايا هاد لو بوين هي هادي وهاد لو بوين هي هادي. هاد يو دي زوج دابا شنو غادي يكون؟ هو الموان يو. غادي يولي لك هو الموان ديال يو في هاد الحاله. دونك هنايا فاش كانت دي زوج مبلوكيه يعني دي 1 باسونت دونك غادي تولي لنا يو دي زوج موان يو. الو غادي نديو موان يو نديوها في المجال من زيرو حتى لا زوج، هي اللي كانت فيها دي زوج مبلوكيه. الوغ اليو راه هو هذا الموان ديالو كي غادي يكون غادي يجي على هذا الشكل. دونك دينا الموان ديال يو في هذا المجال من زيرو حتى لا زوج. دونك هذا اللي بالاخضر هو لا طونسيون يو دي زوج. هذا هو يو تي
دي زوج. واللي بالاحمر هو اي دي زوج لو كورون. الو بالنسبه للسؤال الرابع قال لك بريسيزي بور شاك انترفال لا ريلاسيون اونتر لو كورون اي، يعني لو كورون حيدوا لينا هادشي. لو كورون اي شنو هو لو كورون اي؟ هو لو كورون ديبيتي بار لا لين، يعني اللي كيديبيتي السكوندير ديال الترونسفون. اي لو كورون اي سي نتاع لا شارج. سي بون. الو لاحظوا معايا هنايا الاناليز ديالنا غادي نبداو بالنسبه في المجال من 0 تاع على 2. الو في المجال من 0 تاع على 2 شكون هما لي ديود اللي غادي يكونوا يفوتوا؟ هما دي 1 و دي 4. دي 1 و دي 4 هما اللي غادي يكونوا باسونت. الوغ من 0 تاع على 2 عندي دي 1 و دي 4 باسونت. دونك هاد لو كورون اي شنو غادي يساوي؟ لو كورون اي لاحظوا معايا غادي يطلع مع دي 1 يدوز على لا شارج ويرجع على دي 4. لو كورون اي غادي يكون هو اي سي. لو كورون اي غادي يكون هو لو كورون اي سي. دونك في هذا المجال لو كورون اي كنهضروا على لو كورون اللي كيخرج بالسكوندير ديال الترونسفو غادي يكون هو لو كورون اي سي. دابا لاحظوا معايا في المجال من 0 لا المجال من تاع على 2 للتي. الو في المجال من تاع على 2 للتي شكون اللي كيكون يفوت؟ كتفوت دي 2 و دي 3. بمعنى ان لو كورون هاد لو كورون ديال لا شارج منين راه جاي على دي 2. راه جاي على دي 2 اي دي 2 وفايت على لا شارج، ومع من راجع غادي يرجع مع دي 3. غادي يرجع منا. هذا هو شنو هو؟ هذا هو اي سي. دونك هذا هو اي سي. كنهضروا في هذا المجال من تاع على 2 للتي. الو هاد لو كورو اي سي هو اللي غادي يكون المقابل ديال اي. شنو كيساوي؟ كيساوي الموا اي فاش كون دي 2 و دي 3 كيفوتوا، يعني في المجال تاع على 2 للتي. دونك في هذه الحاله دونك غادي تكون دي 2 و دي 3 هما اللي غادي يكونوا باسونت، وبالتالي لو كورون اي اللي كديبيتيها لا لين لاحظوا معايا نعاودوا نشرحوها. دونك لو كورون غادي يجي مع لا شارج. بيان سور قلنا دي 3 هي اللي كتفوت في هذا المجال تاع لا 2 للتي. دونك لو كورون غادي يجي مع دي 3. الو ملي كيجي مع دي 3 ملي كتشوف المنحى ديالو كتلقاه العكس نتاع المنحى اللي واخدينه في لا لين. متفقين؟ يعني المنحى ديالو هو العكس المنحى ديال اي، وبالتالي شنو غادي تفهم؟ غادي تفهم ان اي سي الاي غادي يساوي لنا في هذه الحاله موا اي سي. دونك عندك من 0 تاع على 2 الاي كيساوي اي سي، ومن تاع على 2 للتي الاي كيساوي موا اي سي. دونك من 0 تاع على 2 لو كورون اي كيساوي اي سي. دونك نديروها. دونك غادي يساوي لنا اي سي من 0 تاع على 2. دونك يعني من 0 دونك هنا غادي نمثلو لو كورون اي. دونك عندي اي سي هي هذه. دونك هذا هو لو كورون اي سي. دونك غادي ناخذو في المجال من 0 تاع على 2. دونك ها هو خدينا في المجال من 0 تاع على 2 خدينا الاي سي. وعندي في المجال من تاع على 2 للتي الاي شنو غادي ناخذو؟ الموا اي سي. دونك غادي ناخذو الموا ديال اي سي. دونك في المجال من تاع على 2 للتي يعني هنايا دونك اي سي نديرو لها الموا. دونك كي غادي تجيني هكا. سي بون. غادي يمشي على هذا الشكل هذا. دونك هذا هو لو كورون. دابا لو كورون اي هذا لو كورون اي اللي كديبيتيه لا لين. هاد لو كورون هاد لو كورون هذا اللي كديبيتيه لا لين هذا. سي بون. كيساوي اي سي ملي تكون دي 1 و دي 4 خدامين، وكيساوي موا اي سي ملي تكون دي 2 و دي 3 خدامين.
دونك ايسي عندي ثابته فيها 2 امبير، كان دي اي من 0 تي على 2 ملي تكون دي 1 و دي 4، وكان دي موا اي سي من تي على 2 لتي يعني ملي تكون دي 2 و دي 3. سي بون. دونك هذا هو اللي قال لك كالكولي لا فالور افيكاس نتاع لو كورون ديبيتي بار لا لين. دونك لا فالور افيكاس تاع هذا السينيال كاري. دونك عندك هنا القيمه شحال اي سي اللي هي 2 امبير اللي عطاوهاني في الاول اي سي موين. دونك لا فالور افيكاس ليكسبرسيون ديالها هي هذه. لا فالور افيكاس نتاع لو كورون اي هي الراسين ديالاش نتاع لانتيغرال نتاع واحد على لا بيريود من 0 ولا التكامل على اون بيريود تاع داك الكورون اي او كاري دي تي. سي بون. دونك هذه هي التعريف تاع لا فالور افيكاس. دونك حنايا شنو كنديرو؟ كنرفعو او كاري، نحيدو لا راسين حتى نساليو الحساب ونرجعوه واحد على تي لانتيغرال على اون بيريود نتاع لو كورون اي كاري تي دي تي. شنو غادي تساوي لنا؟ دونك عندي من 0 لتي على 2 وعندي من تي على 2 للتي. لاحظوا معايا فاش غادي نديرو اي كاري شنو يعطيني اي كاري؟ اي شنو كيلعب غير ما بين اي سي و موا اي سي. دونك الاي كاري غادي يساوي ليا اي سي كاري كالكو سوا لو كا، لان عندي الاي لاحظ معايا عندي لو كورون اي شنو كيساوي؟ كيساوي اي سي في المجال من 0 لتي على 2 وكيساوي موا اي سي في المجال من تي على 2 لتي. هي اللي عندي هنايا كيساوي اي سي ومرة موا اي سي. دابا الا رجينا نرفعو او كاري، الا رفعنا او كاري شنو غادي يساوي لينا؟ الوغ هنايا غادي تقول عندك فاش كان يساوي اي سي غادي تولي لك اي سي كاري في المجال فين من 0 تي على 2، وفاش كيساوي موا اي سي ترفعها او كاري حتى هي كتعطي اي سي او كاري، حتى هي تعطيني اي سي او كاري في المجال من تي على 2 لتي. شنو تفهم؟ ان اي كاري غادي تكون تساوي لينا اي سي كاري يعني كالكو سوا تي، يعني كاع المجال يعني على لا بيريود كامل. واضح؟ دونك هنا شنو غادي يرجع لنا فاش نجيو نحسبوا الانتيغرال؟ لاحظوا معايا غادي تكون عندي واحد على تي الانتيغرال من 0 لتي ديراكتومون تاع اي سي كاري دي تي. دونك غادي تخرج اي سي كاري على تي هنايا غادي تعطيك الداله تاع واحد هي تي، دونك من 0 لتي. دونك شحال تعطيك؟ تي ناقص 0 تختزل تي، دونك تعطيني اي سي كاري. وبالتالي نرجعوا الراسين اي شنو غادي يساوي هو اي سي اللي هي 2 امبير. دونك هذه هي اللي كانوا باغيين. دونك لا فالور افيكاس ديال ان سينيال كاري دائما كيعطيني هذه القيمه هذيك اللي كيباسكولي عليها ما بين البلس والمو. سينو الا كانت شي اختلاف خصك تحسب التكامل ودير علاقات شال وتخرج الانتيغرال ديالك. دونك التعريف تاع لا فالور افيكاس رانا شفناه في الموديول تاع لاناليز دي سيركوي ا كورون التيرناتيف في لي غروندور كاركتيرستيك نتاع لي سينيو بيريوديك. عرفنا لا فالور موين، عرفنا لا فالور افيكاس. دونك الواحد يرجع لهم باش يعرف على من كنهضر. فوالا. دونك ما بقالناش شي سؤال. دونك سالينا ليكزارسيس نيميرو 3. السلام عليكم ورحمه الله.